ازيكم؟ مصر في فترة من الفترات كانت مشهورة جدا بتصميم الجوامع، كان فيها مجموعة من أجمل الجوامع اللي موجودة في العالم ولسه موجودين لغاية دلوقتي، والقاهرة بالذات كان أي حد يبص لها من بعيد كان بيلاقي أكتر حاجة مسيطرة في شكل المباني هي مآذن الجوامع، علشان كده اتسمت بمدينة الألف مأذنة. بس طبعا مؤخرا بدأ يختفي مفهوم التصميم في الجوامع، أو مش في الجوامع بس، الحقيقة كتير من المباني اللي موجودة دلوقتي ما بقاش يتعمل فيها مجهود كبير في التصميم، حتى الجوامع المهمة في الأماكن الحيوية علشان يميزوها يا إما بيكبروها قوي أو بيصرفوا عليها فلوس كتير جدا في التشطيب علشان تبان فخمة، لغاية ما فعلا بدأ يرتبط في أذهان الناس إن كل ما التشطيب علي أو تكلفته زادت كل ما كان الجامع أجمل وأفخم، مع إن الحقيقة مش كده خالص. علشان كده إحنا النهاردة عايزين نتكلم عن واحد من أجمل الجوامع اللي اتصممت في مصر في الفترة الأخيرة، وده مش رأيي، لا ده رأي كتير من المعماريين سواء في مصر أو في العالم، وده السبب اللي خلاه يترشح لجوائز معمارية كتير، وهو مسجد باسونة في سوهاج. بس طبعا في الأول لو أنت أول مرة تشوفنا ومهتم بالفن المعماري انزل بسرعة واعمل سبسكرايب في القناة، وطبعا لو الحلقة عجبتك ما تنساش اللايك والشير، وأهلا بيكم في حلقة جديدة من حكاية معماري. أنا أحمد علي، يلا بينا نبتدي الحكاية. الحكاية ابتدت من مسجد موجود بقرية صغيرة في سوهاج اسمه مسجد أبو ستيت. المسجد ده مساحته مش كبيرة، حوالي 450 متر، بس للأسف حالته اتدهورت وبدأ يحصل فيه مشاكل كتير بسبب الزمن، لأنه مسجد قديم جدا، وكمان هو المسجد الرئيسي في القرية فأغلب الضغط بيكون عليه، وكمان بسبب السيول اللي كانت بتغرق القرية من وقت للتاني. علشان كده أهل القرية بدأوا يفكروا في إنهم يعيدوا ترميمه علشان يرجع لحالته الأصلية، وفعلا بدأوا يشوفوا هيعملوا ده إزاي ويعرضوا الأمر على أكتر من حد متخصص في العمارة، لغاية ما اكتشفوا ان تكلفة ترميمه هتكون اكتر بكتير من انهم يهدوه ويبنوه من جديد، ومن هنا قرروا يعملوا كده وجابوا مهندس معماري رائع، وانا شخصيا من الناس اللي بتحب شغله وافكاره، وهو المعماري وليد عرفة. الراجل ده مبصش للموضوع على انه مسجد مساحته صغيرة او انه موجود في قرية متطرفة ومحدش هيشوفه، ولا ان حتى تكلفته مش هتكون كبيرة فبالتالي مش هيعرف يصرف عليه كتير علشان يطلعه فخم وشكله حلو، ودي الحاجات الطبيعية على فكرة اللي اغلب المعماريين بيفكروا فيها دلوقتي. بس وليد عرفة ما عملش كده، لا هو فكر في الموضوع من وجهة نظر تانية خالص، لانه فعلا ما كانش عايز يبني اي مبنى الناس تستخدمه كمسجد وخلاص. الراجل ده كان عايز يصمم قطعة فنية ترجعنا لجمال الجوامع بتاعت زمان وتحفر اسمه كواحد من اهم المصممين للنوع ده من المباني، وفعلا ده اللي حصل. بدأ يهد الجامع القديم ويشتغل على التصميم الجديد، وقطعة الأرض الصغيرة دي على قد ما كانت محدد كبير جدا ليه، بس كان التحدي فيها أكبر إنه يطلع حاجة كويسة في المساحة الصغيرة دي، واللي ساعدوا على كده أكتر أهالي القرية نفسهم اللي كانوا مؤمنين جدا بالفكرة وبيحاولوا يساعدوه على قد ما يقدروا، لدرجة إن كان في سيدة من أهل القرية البيت بتاعها كان لازق في الجامع على طول وواخد جزء من الأرض كان مصعب جدا التصميم، فقررت فجأة إنها تتبرع بالجزء ده للجامع علشان التصميم يطلع افضل، وده فعلا فرق جدا. انا مبسوطه اللي انا حطيت في الجامع، يا ريت كنتوا خطوه كله. لو انا ازعل على اللي اتخذ الجامع، هو انا الجامع حارس حد غيره؟ الجميل كمان في المسجد ده ان المعماري كان بيفكر في التصميم بنفس الطريقه اللي كانوا بيفكروا فيها زمان في الجوامع، وهي انه يهتم بكل تفصيله في المبنى، كل حاجه بسيطه معمول لها تصميم، من اول المدخل هيكون عامل ازاي، القبه هيكون شكلها ايه، مواد التشطيب نفسها اللي هيستخدمها، شكل المحراب، المكان اللي هيصلي فيه السيدات هيعمله ازاي، كل حاجة. فمثلا هنلاقي المدخل الرئيسي من المسجد معمول من الجنب بحيث يحقق فكرة المدخل المنكسر اللي كانت موجودة في الجوامع القديمة، وده علشان يعمل فصل بين المكان اللي الناس بتصلي فيه والشارع الخارجي، ويقدر ساعتها يعزل القاعة عن الأصوات الخارجية. كمان القبة الرئيسية في المسجد ده مميزة جدا لأنها معمولة بشكل معين ممكن يكون ما اتعملش قبل كده أصلا، فلو بصينا عليها هنلاقيها متشكلة كلها من الطوب، رصين الطوب كده بشكل معين وبزوايا معينة بحيث هو اللي يكون شكل القبة من جوه ومن بره.
بره. طبعا الموضوع ده علشان يتعمل كان لازم يكون في دقة كبيرة جدا في رص الطوب، لان لو طوبة واحدة اتحطت بزاوية غلط شكل القبة كله هيبوظ. والمشكلة الاكبر كمان ان القبب اللي بتتعمل من الطوب في مصر بقت قليلة جدا، والناس اللي بتعرف تعملها مش موجودين كتير، ما بالكم بقى في قبة محدش عملها قبل كده. ويمكن ده اللي خلى المعماري يصمم برجل مخصوص علشان يساعد بيه العمال في انهم ينفذوا القبة، والنتيجة بقت زي ما انتم شايفين، قطعة فنية ومعمارية. والموضوع موقفش عند القبة بس، حتى المأذنة بتاعت المسجد هنلاقيها بسيطة جدا وملوية بشكل معين عكس عقارب الساعة، ودي برضو ليها بعد رمزي لأن الطواف في الحج بيكون عكس عقارب الساعة. ده غير إننا ممكن نقول عليها كمان إنها بتجرد فكرة المأذنة الملوية في سمراء، واللي برضو موجودة عندنا في جامع أحمد بن طولون في القاهرة. وبأكد أنا مش بقول شبهها، أنا بقول إنها بتجرد الفكرة في إنها ملوية. ومش بس كده، لا ده كمان شكل المأذنة نفسه متاخد من شكل حرف الألف في الخط المنسوب، يعني الشكل مش معمول كده وخلاص، لا برضه ليه مرجعية. ولو كملنا فرجة على المسجد وبصينا على المحراب هنلاقيه مش معمول بالشكل التقليدي، لا ده عمل عبارة عن مجموعة من أحجار الألابستر المنفذة للضوء، وكل حجر فيهم مكتوب عليه اسم من أسماء الله الحسنى. فعلا شكله تحفة. والموضوع موقفش عند كده وبس، لا الراجل ده اهتم بكل التفاصيل. يعني مثلا لو بصينا على الحائط اللي بيفصل بين مصلى السيدات والرجال هنلاقيه عامل فيه فتحات مربعة بشكل معين بحيث تكون ضيقة من ناحية مصلى الرجال وواسعة من الناحية التانية، ودي بتساعد جدا في ان الصوت يوصل واضح ليهم. ده الحائط اللي بيفصل مصلى السيدات عن بقية الجامع، فعندنا المربعات ديت أوسع من جهة المصليات وأضيق من جهة الخطيب علشان الصوت بتاعه يوصل بشكل أفضل ليهم وهم بيصلوا، والعكس مش صحيح. كل الحاجات دي واكتر منها كتير حولت الجامع من مجرد حوائط واسقف لقطعة فنية حقيقية غيرت شكل القرية بالكامل وشهرها جدا، واغلب الناس بقت بتروح هناك مخصوص علشان تتفرج عليه وتصوره، لانه فعلا نموذج رائع للعمارة الاسلامية وتخلينا نفتخر بيه في كل حتة. لان المعماري قدر انه يثبت من خلاله ان التصميم المعماري الحلو مش محتاج ابدا لمساحة كبيرة او تكلفة عالية علشان يتعمل، لا بالعكس احنا ممكن بابسط الامكانيات نعمل تحفة معمارية زي اللي شفناها دي. مبسوطين، كل الناس بتتكلم عن المسجد، والمسجد بقى حاجة دولية يعني، حاجة مشرفة جدا. فالحمد لله احنا تعبنا ونولنا يعني. طبعا فرحانة، والفرحة مش سايعاني خالص خالص، لأن جامع آل بوستيد وصل للمستوى العالمي أو المستوى على مستوى جمهورية مصر العربية. الجامع دلوقتي بصراحة بسم الله ما شاء الله ما كناش متوقعين إن هو يطلع بالجمال ده. وبس كده يا سيدي، خلصت حلقتنا النهارده. لو الحلقه عجبتك ممكن تنزل وتعمل لايك وشير وتبعتها لكل الناس علشان تتفرج على المساجد الجميله اللي موجوده في مصر. واشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده وحكايه جديده من حكايه معماري.